تبشر مقتدانا الجمعة عد عيناك، وعلي الحنان باكر بينا تتبشر. بابل يا ابو هاشم فتحت بيوت، وللجمعة بدت من هسه تتحضر. باكر كنا ننزل لابسين اجفان، وما عدنا شخص مولاي يتعذر. ونفير يصير باكر فزعة وانذار، وعدونا الطقة رجفة يدوخ المنظر. عدونا الطقة رجفة ويرتعب حيل، ويتغير لون وجهه ويصبح اصفر. زلم متروسه غيره ونترس القاع، ونفوت على المنايا الصدر لو اشر. طاعتنا لغز ما حلت العلام، لابو هاشم الطاعة شلون تتفسر. تيار ونعم لو قالوا يفعلون، ونسوي اللي يريد الصدر لو اشر. ايسر كون هسه ويسمع بهاي، من قبره يتعنى لطاعتك يحضر. كاشفنا بحساب النشر والتحشيد، ويا صوت النصرتك جامع وكبر. وشاحط روحه يركض اول الناس، وشاحشم الحلة وصار لك منبر. شاحشم الحلة وصار لك منبر.